Salut tout le monde, comment ça va? J'espère que vous allez très bien. Aujourd'hui, on va expliquer l'impératif. Nous allons nous parler de l'impératif, la sigat et l'amr. Et bien, l'impératif, c'est un temps de l'azmina, mais c'est une sigat, une sigat du kalam, un mode de la phrase. Sigat, une sigat et gomla. Il est utilisé pour donner un ordre ou un conseil. L'impératif d'abord, ben, استخدمه لإعطاء يا إما أوامر يا إما إعطاء نصائح. Il est utilisé avec tu, nous et vous. يستخدم فقط مع الضمائر tu و nous و vous لأن هم دول الذي ينفعون هم إيه يسألوا يعني أو يؤمروا. On supprime les pronoms tu, nous et vous. هنستبعد هنحذف التو نو الفو اون كونجوك الفيرب او بريزون ونصرف الفعل فين في بريزون في المضارع. هنا الامثله قدامنا تي مانج ان بوم شن تي تبقى مانج ان بوم وشن الاس فو مانجي ان بوم يبقى مانجي ان بوم نو مانجون ان بوم يبقى مانجون ان بوم. دوزيام جروب تي فيني ديفوار فيني لو ديفوار هنا مش بنشيل الاس مش بنحذف الاس من افعال المجموعه الاولى. vous finissez devoir finissez le devoir nous finissons le devoir finissons le devoir. troisième groupe افعال المجموعه الثالثه tu fais le devoir fais le devoir vous faites le devoir faites le devoir nous faisons le devoir faisons le devoir. هنا الامبراتيف على فورم نيجاتيف نيجاتيف يعني الامر في فورم نيجاتيف في الجمله المنفيه بنحط الامر بين النو والبا يعني هنا فيرب دو بريمير جروب ني مانجي با دو بوم ني مانجي با دو بوم ني مانجو با دو بوم. ملاحظين طبعا هنا وجود حرف الدو علشان الان والان والدي بنحولهم في الجمله المنفيه الى دو أو دي أبوستروف. فيرب دو دوزيام جروب ne finit pas le devoir ne finissez pas le devoir ne finissons pas le devoir. فيرب دو تروازيام جروب ne fait pas le devoir ne faites pas le devoir ne faisons pas le devoir. الامبراتيف دي فيرب برونومينو الأمر من الأفعال الضميرية نفس الفكرة هنصرف المضارع الأول تبقى هنا تو تو ليف فو فو ليفي نو نو ليفون بعد كده هنشيل التو والفو والنو وبعد كده تو هتبقى بعد الفيرب وهتبقى ليفي توا ليفي فو ليفون نو. يبقى الضمائر هنا دي مش ضمائر فاعل إنما ضمائر إيه المفعول الخاصة بالأفعال الضميرية تمام. بعد كده الامبراتيف على فورم نيجاتيف دي فيرب برونومينو الافعال الضميريه في النفي بنرجع الضمير التاني زي ما كان ونحط الفيرب والضمير بين النو والبا تبقى نو تو ليف با نو فو ليفي با نو نو ليفون با. شوازي لا بون ريبونس احمد نقط تو يبقى هنا جمله امريه وفاعل ذو ضميرين يبقى ليفي توا. Mes enfants, جملة أمرية مع الفو يبقى فت. نقط أتا بلاس جملة أمرية طبعا هتبقى فا لما تنفعش فا افيك اس لما بنشيل الاس ما تنفعش فو يبقى فا في النص. ما منى بأمر منى بقى واحدة بس يبقى هنا الفعل متصرف مع تو يبقى برون في النص. جون ne pas beaucoup de gâteaux يبقى هنا بس انا بأمر شخص واحد فقط اللي هو جون يبقى مانج في النص. مسيو مسيو الاحترام يبقى هستخدم الفيرب المتصرف مع مين؟ مع الفو تبقى ريسبكتي او ريبيتي ريبيتي سيفو بين اعد مره اخرى يا سيدي.